بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلامة وبسعادة. ان شاء الله هنحضر مع بعض النهاردة. الفيديو بتاعنا مختلف شوية. حضر مع بعض العيش الفلاحي بأبسط وأسهل طريقة ممكن تحضريه بيها. هنتكلم من أول العجن لحد الرمي في الفرن، وهنتكلم عن العجن المظبوط بتاعه، وكمان عن الرح المظبوط، وعن رمي العيش في الفرن، وهنتكلم كمان عن الفرق بين عجين الصيف وعجين الشتاء، وهكلمكم عن كل التفاصيل. بس طبعا قبل ما ندخل الفيديو هنتابع الفيديو للآخر ونحط لايك للفيديو عشان يرتفع. ولو أول مرة تشوفوا قناتي هيكون لي الشرف إنكم تشتركولي فيها وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم مننا كل جديد. ويا ريت تشيروا الفيديو لكل أصحابكم وحبايبكم. وتعالوا ندخل الفيديو بتاعنا نشوف حضرنا العيش الجميل ده النهاردة ازاي. أنا معايا 6 كيلو دقيق متعدد الاستخدامات. هنزل عليهم بباكت خميرة فورية. هنزل كمان بثلاث معالق ملح كبار. وهنزل كمان بمعلقة سكر كبيرة عشان تنشط لي الخميرة. طبعا احنا متفقين في كل فيديوهاتنا ان كيلو دقيق بياخد معلقة ملح صغيرة ما يعادل 6 جرام. انا معايا 6 كيلو دقيق فنزلت عليهم بثلاث معالق كبار لان المعلقة الكبيرة بتعادل معلقتين صغيرين. هبدأ انزل بالمية بتاعتي تدريجيا بعد ما قلبت كل المكونات وفتحت فجوة في النص كده. هنزل بالمية تدريجيا. ليه بقى بانزل بالمَيّة تدريجيًا؟ علشان العجين ما يتطرّش منّي ويكون فيه كُتَل يا جماعة، وما كنتش لسه عجنت العجين كويس ولا خدمت العجين كويس. فأنتِ هتنزلي بالمَيّة تدريجيًا. تمام، وهانزل بالمَيّة كمان تدريجيًا لإن الدقيق بيختلف عن بعضه لتقبُّله للسوائل. كمان هانزل بالمَيّة تدريجيًا علشان ألِت العجين كويس ولونه يفتح معايا، وكمان العجين ينعم معايا ويربّي عرق معايا، فيكون كويس معايا قدّام الفرن وإحنا بنخبزه. باتوّه الدقيق الأول بالمَيّة، وبعد ما أتوّه الدقيق بالمَيّة، هابدأ ألِت العجين كويس. طيب، خلّيني أقول لكم بقى يا جماعة إن الدقيق بتاعي متعدد الاستخدامات. أنا معايا 5 كيلو دقيق منه متعدد الاستخدامات، ومعايا عليهم كيلو دقيق أسمر. وأنتم عارفين الدقيق الأسمر يا جماعة اللي هو دقيق الأفران العادي اللي هو بتاع العيش البلدي. أنا ليه ضايفة الدقيق الأسمر على الدقيق متعدد الاستخدامات؟ لإن الدقيق الأسمر يا جماعة بيطرّي العيش وبيخلّيه حلو. لو أنا عاجناه دقيق متعدد الاستخدامات أو دقيق العلامة الأولى بس، هيبقى العيش ناشف منّي شوية. أمّا الدقيق الأسمر بيخلّي العيش طري معايا بعد ما نخبزه. تمام، أنا بدأت ألِت العجين زي ما أنتم شايفين كده. وطبعًا لو إيدِك بتتعب من العجين ريّحي إيدِك وريّحي العجين وارجعي عجِّني فيه تاني بعد 5 دقايق. منها هتريّحي إيدِك ومنها العجين هيربّي عرق وهينعم معاكِ. طبعًا أنا كده خلاص في نهاية العجين وبدأت إن أنا أطُبّ العجين. ده اسمه طَبّ العجين. طَبّ العجين ده بيخلّي العجين معاكِ ما شاء الله قدّام الفرن، يخلّي العيش طالع معاكِ طري ولونه فاتح وجميل جدًا. وطبعًا مرحلة الطَبّ دي بتبقى في آخر العجين يا جماعة. تمام؟ طبعًا أنا ما قُلتلكوش إن أنتِ لازم تحطّي خميرة كويس للعجين بتاعِك، علشان لو مش حاطة خميرة كويس العيش هيطلع تقيل من تحت ووشه رقيّق من فوق. ولازم كمان تضيفي ملح مضبوط للعجين علشان ما يلزقش منِّك قدّام الفرن. تمام مع بعض؟ طيب عجين الصيف بقى يا جماعة أنا أمّا باخلّيه يعني إيه مش طري أوي. العجينة تكون متماسكة شوية علشان ما يسيحش منِّك برضه قدّام الفرن من شدة الحرارة في الصيف وكده. بعد ما خلّصت العجين لمّيته ورشّيت على وشه حبّة دقيق كده وغطّيته حوالي. في الصيف بياخد حوالي ساعة إلّا ربع، أمّا في الشتا ممكن ياخد منِّك ساعة، ساعة ونُص، ساعتين. أمّا في الصيف ساعة إلّا ربع أو ساعة. وكان اختمر منّي العجين، وجِبت الردة بتاعتي والصواني بتاعتي ورشّيت الردة على الصواني وبدأت إن أنا أقرّص العجين بتاعي. طبعًا هتقطّعي العجين بتاعِك أو كده زي ما أنتِ شايفة كده، حسب المطرحة اللي أنتِ هتخبزي بيها. لو المطرحة بتاعتِك كبيرة هتقطّعي العجين بتاعِك كبير، لو المطرحة صغيّرة هتقطّعي العجين صغيّر. لو أنتِ مبتدئة وما بتعرفيش تخبزي هتجرّبي في كيلو أو 2 كيلو دقيق لمّا تتعلّمي، وبعد كده إن شاء الله تعملي الكمية اللي أنتِ عايزاها. تمام؟ طبعًا أنا بعد ما باقطّع وباخلّص الصينية اللي باخلّصها باغطّيها كويس، وكمان باحُط عليها قماشة قطن في الأول وبعدين أغطّيها بقماشة كمان فوقها، عشان العجين ما يعملش معايا طبقة قشرة، فيبقى مش تمام معايا. تمام، خلّصت أول صينية وبدأت إن أنا أقطّع الصينية اللي بعدها. طبعًا في ناس كتير بتشتكي يا جماعة وبتقول إن العجين بيعمل معاها طبقة قشرة. لو العجين بيعمل معاكِ طبقة قشرة حاولي تغطّي بقماشة قطن العجين في الأول، وتحطّي فوطة مبلولة فوق القماشة القطن
ده بالنسبة لفصل الصيف، أمّا في فصل الشتا مش هتحتاجي تعملي كده خالص، وطبعًا لازم تقعدي في مكان ما يكونش لا حَر، يعني تكون فيه شمس ولا يكون فيه هوا علشان العجين ما يعملش طبقة قشرة منِّك، يكون في مكان أنتِ مخصصاه للعجين بتاعِك زي ما إحنا مخصصين المكان بتاعنا ده بنخبز فيه، فأنتِ تخصصي مكان للخبيز بتاعِك علشان العجين ما يعملش طبقة منِّك خالص، تمام؟ بعد ما خلّصت الصينيتين بدأت الطاولة دي عندي أو اللوح ده عندي بدأت إن أنا أقطّع بقية العجين فيه لمّا أخلّص كل الكمية كلّها، وعشان أورّيكم ال6 كيلو ما شاء الله هيطلّعوا لي عيش حلو جدًا النهارده، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، طلّعوا لي كمية ممتازة جدًا اللي أنتم شفتوها في أول الفيديو. أهم حاجة يا جماعة في العجين إنِّك تخدمي العجين وتلتّيه كويس، العجين بياخد حوالي ربع ساعة عجن معايا أو حوالي 12 دقيقة عجن عشان أطلّع العجين معايا كويس، ولو إيدِك بتتعب منّه حاولي تريّحي إيدِك وارجعي عجني فيه بعد دقيقتين أو 3 تاني، العجين بيربّي عرق وبيبقى ممتاز معاكِ جدًا، وطبعًا كمان من المهم إنِّك تحطّي خميرة وتحطّي ملح مضبوط للعجين عشان العجين برضه ما يطلعش لا تقيل منِّك من تحت ولا يطلع بيلزّق معاكِ قدّام الفرن ويطلع عجين مضبوط معاكِ يدّيكِ نتيجة كويسة. تمام، تمام. طبعًا يا جماعة الردة اللي أنا باحطها تحت العيش بتاعي ده بتبقى النخالة بتاعة الدقيق البلدي، نخالة الدقيق البلدي هي الردة، ولازم تنخليها برضه وخاصةً الدقيق بيتنخل هو والردة في فصل الصيف علشان ما يكونش فيه سوسة أو دودة، تمام؟ هابدأ بقى مرحلة الخبيز بعد ما بامسح الفرن بتاعي كويس، هابدأ أرُش الردة بتاعتي على وش المطرحة، وأبدأ آخد أول رغيف وأسمي الله وأبدأ أرِح. هابدأ أضبط الرغيف بتاعي وأرميه في الفرن اللي أنتم شايفينه ده، وطبعًا يا جماعة بعد ما يستوي كويس هاخرّجه، هاشيل الرغيف تاني اللي بعده وأرِحّه على إيدي شوية وبعدين أرميه على المطرحة أرش عليها الردة كويس، وأمسك المطرحة من قدّام ومن ورا وأرِح من قدّام لورا، أرِح أنطر لقدّام، وبعدين أضبّط الرغيف بإيدي، وطبعًا أتابع الرغيف اللي في الفرن باستمرار علشان ممكن يتحرق مني، خلّي بالِك عشان الفرن والع من الجنبين فأنتِ لازم تديّري الرغيف علشان يستوي من الجنبين التانيين، وأول ما ياخد السِوَى المضبوط أروح مخرّجاه من الفرن وأحدف غيره أو أرمي غيره في الفرن، زي ما أنتم شايفين كده، وباكرّر نَفْسه وطبعًا أنتِ إيديكِ بتبقى شغّالة الرغيف بيستوي في الفرن وأنتِ بترِحّي رغيف تاني، لو أنتِ لسه مبتدئة اصبري لمّا تطلّعي الرغيف اللي في الفرن، وبعدين خرّجي الرغيف اللي في الفرن وبعدين ابدئي رِحّي اللي بعده وارميه. إنما لو أنتِ ماهرة بالخبيز وعندِك فكرة عن طريقة الخبيز يعني، فأنتِ بترِحّي وأنتِ شغّالة ومتابعة اللي في الفرن ومتابعة اللي أنتِ شغّالة فيه برّه، تمام؟ بابدأ إن أنا أول ما أرمي الرغيف على المطرحة لازم ترُشّي رَدّة كويس، وبعدين ترِحّي وممكن لو عندِك مطرحة صغيّرة تكبّريه عليها شوية وبعدين تنطريه على المطرحة الكبيرة وتوسّعيه على المطرحة الكبيرة، تمام؟ لو أنتِ مبتدئة هتقرّصي العيش بتاعِك أو تقطّعي العيش بتاعِك صغيّر عن كده وتستخدمي مطرحة صغيّرة عن كده، تمام، باديّر الرغيف اللي في الفرن عشان يستوي من كل الجوانب كويس، وأتابع القاع من تحت، ما اعلّيش الفرن من تحت أوي، وطبعًا علشان ما يشيّطش منِّك العيش أو يحرق منِّك العيش من تحت، تبقى في متابعة مستمرة علشان الرغيف ما يتلسعش منِّك ويتحرق منِّك من تحت. بعد ما باوسّع الرغيف وبارِحّه كويس على المطرحة بابدأ أضبطه بإيدي وأبدأ أرميه في الفرن وأعمل غيره باشيله على إيدي وأنطره على إيدي نطرتين وبعدين أحدفه على المطرحة وبعدين أوسّعه على المطرحة. طبعًا زي ما أنا قُلت لكم ديّري الرغيف وخلّي فيه متابعة مستمرة عشان العيش ما يتحرقش منِّك، تمام؟ ما شاء الله العيش كان طالع معانا روعة النهارده، وده كان شكل العيش بتاعنا، يا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم ونال إعجابكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير وما تنسوش لو أول مرّة تشوفوا قناتي تشتركوا لي فيها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.